بات الطليقه طلعوا في live هو وبنته وقعدوا يهضروا، وقال لك خرج الشيف هشام قال له باللي راه عندي les captures وعندي les vocaux وما غاد، واذا تزيد تبروفوكيني نحط. انا من هذا المنبر ياك انا نقول لك يا سي الشيف هشام، الشعب راه ظالمك. نقول لك حتى انا راني ظالماتك. اذا راك باغي تبين الحقيقة حط لنا كلش. السي هشام، انا راني ظالماتك و tout le monde راه ظالمك، حتى توم كيسمع بالقصة وظلمك انت. حطوا كلش وخلونا احنا العدالة اللي نقرر شكون الصح وشكون الغلط. سمحتني يا السي هشام، السي الشيف هشام، ردوا بالكم ما راه السي الشيف، نقولولوش هشام، راه السي الشيف هشام. هما خرجوا عائلتها داروا عليك live، اخرج انت يا ثاني وحط. كاع راهم ضدك، l'Algérie complète راهي ضدك. دروك خبط التليفون للبلادو قالوا لنا مازالنا ضده، مازالنا ضده ومازالنا ضده. قلت لهم داك نوجه نداء للسي الشيف هشام باش يحط لنا الدليل، هاي هكا باش نطلبوا الاعتذار. درت لي سوساش زعما les vocaux شافيهم، زعما les vocaux هي كانت تهضر مع واحد خلاف ولا كيفاش؟ ما فهمتش. عطينا غير البداية وحنا نكملوا النهاية. زعما كيفاش زعما واختك قالت لك باللي انت ضربت السيد هذا، السيد اللي ضربته شكون هو زعما؟ وشكون اللي contacté الاول زعما؟